couple مع حسن الفد. ما تجبدش عليا موضوع ما عنديش انا الحق نجاوب عليه، لان بالنسبة لل couple ما تعرضش عليا الجزء الثاني، ما تعرضش عليا الجزء الثالث. ال couple هو فكرة ديال السي حسن الفد، هو اللي كيبقى ليه الراي الاخير والاول في اختيار الممثله، يعني هذاك كيبقى اختياره. بالنسبة لي شخصيا انا ما تعرضش عليا باش ندير الجزء الثالث، ما عيط لي حتى شي واحد. ولكن على حسب اخبارنا كاين، لا، اخبارك السؤال عنده هو، اختلاف في الاجر. لا لا لا، ما كانش اختلاف في الاجر، لانه هو ما عيطليش اصلا. كيفاش غنختلفوا في الاجر ومول الفكرة الرئيسية ما عيطليش عن طريق شركة الانتاج؟ انا ما تلقيت حتى شي دعوه باش ندير الجزء الثالث، ولا تلقيتها وكنت قلتها بانني غنديرها على الرحب والسعد، لاني انا اي حاجة كتفرح المغاربة غادي نبغي نديرها. بالنسبة القضية هذه اللي قلتي كتقبلي اي حاجة، انا ما تنقبلش اي حاجة. تعرضت علي اعمال كثيرة ورفضتها ولو انها فيها الاجر، فما كنقبلش اي حاجة وما كنديرش اي حاجة. وملي كتجي الوقيته باش انني كنهضر على عمل كيتعرض عليا، فاكيد انني كندافع على راسي لانه كاين انتاج، وهذا حقي لان هذه مهنتي. نمشيو لاخر سؤال. شنو دنيا ما كيعجبهاش في راسها؟